السلام عليكم اخواتي، مع فيديو جديد، وصفه جديده. عندنا بليغات بجنجلان. هذه الوصفة الثانية ديال المعسلات اللي غنقدم لكم في هاد شعبان ان شاء الله. اللهم بلغنا رمضان، عواشركم مباركه. ان شاء الله يدخل عليكم هذا رمضان هذا بالصحة والهنا باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. عندنا الوصفة هذه كتجي رائعه، كتجي مقرمله وهشيشه في نفس الوقت. وبارطاجيو، شجعوني باش نزيد لكم، باقي كاين شيوات اخرين، تبعوني من الاول حتى الاخر. السلام عليكم اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحيحة؟ كلكم لاباس؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اللهم بلغنا رمضان، اللهم امين يا رب العالمين. اليوم مع وصفه جديدة غنقدم لكم، كيف ما شفتوا في اول الفيديو، نقدم لكم بليغات بالجنجلان. عندنا هنايا 3 الكيسان ديال العنبه ديال الدقيق الممتاز، وعندنا كاس ديال العنبه ديال الجنجلان ما محمر ما حتى حاجة، غير غسلناه ونقيناه نشفناه مزيان. عندنا هنايا نص كاس ديال المزهر، وعندنا نص معلقه ديال القرفه، وعندنا نص كاس ديال الزبدة دايبه ديال العنبانيت، عندنا معلقه صغيرة ديال الخل، غير معلقه صغيرة غير شوية، حيت عندنا غير شوية الطحين، الا دوبلتو المقادير كدوبلو. عندنا معلقه صغيرة ديال الخميرات الحلوة، عندنا معلقه صغيرة ديال ما بين حبه حلاوة والنافع، وواحد قريصه ديال الملحة، سمحوا لي. غنبداو نخلطوا النواشف، نديرو الجنجلان مع الطحين، نزيدو هذيك النافع وحبه حلاوة والملحه، نديرو القرفه. دابا هذيك الخميره ديال الحلوة، دابا غنضيفو، غنخلطوهم شوية الاول، تيتخلطوا النواشف واحد شوية. دابا غنزيدو الزبدة اللي دايبه، والخل، ونضيفو مزهر، ونخلطو ونشوفو الا كان كنا غنزيدو شوية الماء نزيدو، ما كناش غنزيدو الماء حيت العجينة خاصها تجي شاده راسها، تجي قاصحة شوية، كتجي بحال ديال الشباكيه العجينة ديالها، ما خصهاش تجي رطبه باش ما تعذبناش في الخدمة. شحال ما جات شاده راسها شحال ما كتجي مزيانه. ها هي فاش جمعتها، شوفوا كيفاش جات شاده راسها. انا مازال غنزيد لها واحد شوية ديال الطحين باش تشد راسها، حيت فوت فيها زدت لها واحد شوية الماء، ما كانش خاصني كاع نزيد لها الماء. المهم غنزيد لها شوية ديال الطحين وغنرجع لكم. ها هي زدت لها شوية ديال الطحين، دابا شدات راسها شوية على اللي قبل. ها هي ماشي بحال قبيلة، شاده راسها. المهم غنقسمها على جوج، النص غادي نقرصو، غندلكو بالدلاك مزيان، والنص غنديرو في السلوفان، غادا نديرو في السلوفان، والطرف الاخر غنسرحو بالدلاك، ونسرحو خاصها تكون رقيقه باش ما كتجيش معجنه. غادا نديرو في السلوفان باش ما ينشفش لينا، حيت الا خليناه معري غادي ينشف، كيدير واحد القشرة من الفوق. ماما نغطيوه بالسلوفان باش يبقى نيت، باش يبقى طري بحال اللي صاوبنا بحال هذا. هذا غادي نطلقو بالدلاك. نطلقو ونرجع لكم. انا طلقته، شحال درنا؟ كنشدو ديك بحال كرتونة ولا مسطرة ولا كنديرو 4 ديال السنتيم اولا كنعبرو 2 صبعين وكنقطعو باش كيجيو صغيورين صغيورين، كيجيو زوينين. كيفاش كنقطعو على الكيكه؟ نقطعو له الجوانب ومن بعد عاد كنسطروه. دابا غنحيدو كاع الجوانب هادو، نجمعوهم في شي بلاستيكه، نجمعوه في داك السلوفان نيت، ونبداو نديرو فين غنقدرو نقطعو. هانتوما فيه 4 سنتيم العرض. نبقاو نديرو حتى نشوفو فين غنوصلو، ديك الساعة نبدا نقطع. ها هو راه غيشد هذاك. ها هو فاش قطعنا عاود قطعنا الجهة الاخرى بنفس السمك. هاهي كيفاش غدرنا ليها، راه خدمتها انايا اصلا. بنتي طيحت ليا الكاميرا، عاد عاودت درتها وقفتها. هانتوما الصبع جاني، الصبعي جا غليظ شوية، ما قدرتش نديرو، درت غير بستيلو حيت صغيورين بزاف. راه كتعرفوا 4 سنتيم راه صغيور، واخا يديا صغار ولكن ما جاتش في سميتو في هادو صغيورين صغار بزاف. تديروهم وتعرفوا علاش كنهضر. هذاك ستيلو راه عقمته بالخل عاد خدمت به. كنت باغا ندير ليه السلوفان، ساعة خفت يعذبني في الخدمة، قلت انا نعقمو، عقمته غير بالخل. ها هما ساليتهم، خدمتهم كلهم. خدمة ساهله، راه شفتوا كيفاش كندير ليها، كنشد غير قنت مع قنت وكنورك مزيان في الوسط باش ما كتحلش ليا. هيا سخنت الزيت، درت هاد الجميلة هادي، راه بديت نقلي انايا، راه طيبت شوية. هانتوما كنعسل هنا، ولكن فاش كيطيبوا كنحيدهم كيستقطروا في هادي، عاد كنديرهم في العسل باش ما كيوسخوش ليا، باش العسل ما كيعمرش ليا بديك الزيت ديال القلي. كنبقى في الاول كتكون العافية مجهده، كنحطهم فاش كيتكرملوا شوية، فاش كنلقاهم تنفخوا وداروا بياضوا ديك الساعة كنقص لهم العافية. هانتوما دابا هادو طابو، غنديرهم في هنايا يستقطروا شوية باش تحيد غير شوية، ماشي حتى ينشفوا، لا غير شوية ماشي حتى يبردوا، غير تهبط منهم ديك الزيت اللي كتكون زايدة، عاد كنديرهم في العسل. كيكونوا باقيين سخانين بزاف باش كنديرهم في العسل باش كيشربوا العسل. كنحيد داك الجنجلان اللي كيطيح، حيت كتعرفوا هاد الحلوة هادي درنا فيها الجنجلان بزاف، شحال كيطيح في الجميلة. كنحيدوها، نحاولوا نحيدو باش ما كتحرقش لينا داك الجنجلان. ها هو حيدناه. صافي دابا غنضيفو الاخرين، غنبقاو نضيفو، واخا نضيفو بجوج بثلاثة ماشي مشكل، ما كيتلاصقوا ما حتى حاجة، حيت العجينة كما قلت لكم شاده راسها، كتبقى في الاول ما كنحركوهاش حتى كتشد راسها شوية، كتبيض وكتطلع الفوق، عاد ديك الساعة كنبداو نحركوها. انا كندير في هاد العسل هذا، من بعد كنحيدهم كنديرهم في العسل الاخر اللي بارد باش تبقى لاصقه عليهم داك العسل. شفتوا بحال هكايا كنهز هاد العسل، هاد البليغات اللي هنا في هاد العسل هذا، وكنديرهم في العسل الاخر حيت الاخر بارد. دابا هذا راه سخن، حيت الا خليناه في داك العسل اللي سخون ما غاديش يبقى لاصق عليهم. هانتوما هكايا كنعمرو هادي، كنخليوها مزيان في العسل، وشحال ما بقاو في العسل شحال ما كيشربوا. دابا حنا حتى كيباتوا في العسل عاد كنصفيوهم، يشربوا العسل مزيان عاد كنصفيوه. وفاش كيتصفى عاوتاني واحد المدة عاد كنشدو نحطوهم هكا، زوقناهم بشوية ديال الورد ولا اللوز effilé ولا كل واحد شنو كيدير. شوفوا كيف داير، شيشة ومقرمله في نفس الوقت، كتجي رائعة، كتجي بنينه من داكشي الرفيع. غير تبعوا الطريقة و ما تنسوش تابوناو عندي وديروا j'aime وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. والى اللقاء الى فيديو اخر، وبارطاجيو.